السلام عليكم متابعي قناة نوربانو، إن شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة. هاي درجات نهاية السنة. ألف ألف مبروك للناجحين اللي تأهلوا صف الأول، اللي راحوا للثاني، واللي بصف الثاني وتأهلوا وراحوا للصف الثالث، وصف الثالث اللي تأهلوا وراحوا للصف الرابع. نتمنى لهم النجاح والتوفيق، نتمنى لهم عطلة سعيدة إن شاء الله وحظ أوفر للمكملات، واللي تركوا الدراسة نتمنى يرجعون للدراسة، والراسبين نتمنى يشدون حيلهم، سواء بالرابع، بالخامس، بالثاني، بالأول، بالثالث وهكذا. بصراحة درجات مفرحة جدا، نسبة النجاح حلوة. أولا نشكر رب العالمين، لأن التوفيق أول وآخر من رب العالمين. نشكر جهود الكادر التدريسي اللي قام على يعني تم وجه ب شلون نقول تكملة المنهاج الدراسي لتلاميذنا وتلميذاتنا العزيزات، وشكر أوفر لعوائلهم اللي كانت دائما محفز كبير، وكانت دائما الأسرة هي أيضا البذرة الثانية اللي تخلي أولادهم يتأهلون إلى مراحل جديدة، ودائما كانوا يجون ويسألون على مستواهم العلمي، وهذا طبعا احنا نفتخر به. بالنسبة احنا العام الدراسي انتهى، اللي مكملة نتمنى أن تكون تقضي أوقات سعيدة مع العائلة، وبنفس الوقت تحضر لها جدول حتى تدرس الدروس اللي هي واقعة بيها. المكمل راح يكون بدرسين، سواء الأول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، بدرسين يعتبر مكمل، 3 دروس يعتبر راسب. هاي حسب الكتاب اللي نزل هسه، بعد ما نعرف إذا أكو بعد كتاب ثاني ينزل، الله أعلم. اللي بدرسين فقط هو راح يمتحن دور ثاني. بالنسبة للخامس اللي ماخذ 48، 46، 49، أكيد رفعهم قرار لهم 5 درجات فقط، لهم 5 درجات فقط الخامس، الرابع ما لهم. السادس الوزاري ننتظر بعد على ما تكمل امتحاناتهم إن شاء الله، نتمنى لهم أيضا حظ أوفر، ونتمنى إن شاء الله تكون نسبة النجاح السنة تكون إن شاء الله مشرفة وزينة. بالنسبة للتسجيل الأول، العطلة إن شاء الله بعدها إحنا لحد الآن ما مخلصين امتحانات السادس ابتدائي، إن شاء الله على الثلاثاء يلا تخلص، آخر يوم علوم، الأحد اجتماعيات، وآخر يوم الثلاثاء علوم. بالنسبة قلنا لتسجيل الأول نبلش بيه إن شاء الله على الشهر الثامن، نهايته بدايته تجيبوا لنا فايلات اللي سجلناهم إحنا ونطيناهم أوراق تسجيل، أو جو للمدرسة وسجلوا وجابوا جناسيهم. إحنا فقط بالشهر الثامن نستقبل الفايلات، ما يجي يقول أنا ما مسجل، لا، إحنا بهذا الوقت الشهر الثامن نجي نستقبل بس الفايلات، يحضر ل4 صور، استنساخ جنسية التلميذة، جنسية أبوها، جنسية أمها، بطاقة السكن، ويجيب file ويجيب ويا ال box هذا النايلون يخلي بيه ال file، وورقة الصحة، يروح للمركز الصحي يكمل تلقيحاتها وهم يوقعوا له إياها إن شاء الله على الشهر الثامن، ويجيب لنا ال file كامل. مو تجينا وحدة احنا كنا طالعين، احنا ما موجودين، هاي مو مشكلتنا، احنا افترينا عليهم طبعا، وعوائل كلها موجودة أسمائهم عندنا، وكل واحد على مدرسته، الشهيد حسن وحد، والسجا وحد، والنبأ العظيم وحد، كل واحد والموقع الجغرافي مالته. الله الله على العشرات الحلوة، نتمنى يكون دائما هاي العشرات، وإن شاء الله بالخامس تصير ميات. بصراحة من أنزل بالدرجات ثانية كلش فرحانة، لأن جاية أشوف هواي تلميذات عندنا ما شاء الله عليهم، مستواهم حلو، درجاتهم حلوة، ومرتبين، والسنة كلها نشوفهم حتى ما عندهم مشاكل ويا البقية ما شاء الله عليهم. اللي قلنا غياب أو ما اشتركوا بالامتحان، بعد احنا نتمنى لهم إن شاء الله حظ أوفر على السنة اللخ الثالث بقى. هاي إذا تشوفون تصوير زين أو لا، قلنا المكملة بدرس وبدرسين تمتحن، بدرس وبدرسين تمتحن. الرابع الألف ما شاء الله عليهم درجاتهم كلش حلوة، ما عندنا رسوب الحمد لله، عندنا فقط مكملات. أما الخامس لا، عندنا رسوب، عندنا رسوب وعندنا مكملات، بس قلنا بدرسين تمتحن، 3 دروس ما تمتحن. هاي الرابع ألف، ما شاء الله عليهم، درجاتهم حلوة ما شاء الله، كلها عشرات. وبصراحة نتمنى لهم إن شاء الله يكونوا يصيرون دكتورات، مهندسات. ما نريد بالخامس نشوف مستواهم ضعيف، خلي من هسه تبلش على اليوتيوب أو تجيب كتب. احنا ما ننطي بصراحة كتب، هم بعد يدبرون نفسهم بالعطلة ويدرسون. يعني الشهر الثامن تبلش تكون تدرس هي، خلي السادس والسابع هي تستراح بيه. اللي تحب تطلع ميات، هاي العشرات الحلوة تطلع ميات، لا هاي نتمنى لها بصراحة يعني يكون من أول بداية السنة هي مسيطرة على المادة. شوف كل عشرات الرابع باء، خصوصا عندنا ما عندنا مكملات هواي بيه، يا دوبك يمكن اثنين أو ثلاثة، وعندنا معصومة ما مشتركة بالامتحان، غائبة. ما شاء الله عليهم. أتمنى لكم عطلة سعيدة إن شاء الله يا ربي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.